تخيل معايا شي واحد يفرح حيت شرى سيارة جديدة ولا دار شي إنجاز في حياته، وأول حاجة يسمعها منك لو كنت بلاصتك نختار حاجة أحسن. هنا كيبدا المشكل. خاصك تعرف أن بعض الناس ما كيحسوش أنهم كيكسروا فرحة الآخرين، حيتاش في بلاصة ما يفرحوا معاه كيبداو يقارنوا ولا ينتقدوا. مثال من الحياة، واحد يقول لك شريت سيارة جديدة، بدل ما تقول مبروك الله يعطيك خيرها، كتقول ليه أنا لو كنت مكانك نشري ماركة أخرى، وهنا كتقتل الفرحة ديالو. مثال آخر، شي واحد ينجح في شي مشروع صغير، كيجي واحد يقول ليه هذا المشروع راه عادي، كاين اللي دار كبر منه. مثال ثالث، شي واحد يشارك معك خبر مزيان وهو غير باغيك تحس بفرحته، ولكن انت كتجاوبه بالمقارنة والنقد وتبدا تعطيه في النصائح. في الحقيقة بعض الناس ما باغيينش النصيحة، غير باغيين شي حد يفرح معاهم. الحل إلا جا عندك شي واحد كيشارك معاك فرحته فرح معاه، قول كلمة زوينة، دعم الفرحة ديالو، والنصيحة عندها وقتها. الكلمة الزوينة كتزيد الفرح، والكلمة الغالطة تقدر تقتلو. وسول راسك دابا، واش عمرك فرحتي شي واحد بكلمة بسيطة؟ كما كيقول المثل، الكلمة الزوينة صدقة، يعني بعض المرات كلمة صغيرة تقدر تفرح إنسان نهار كامل. إلا عجبكم الموضوع خليوا لنا ملاحظاتكم في التعاليق، ونتلاقاو قريب إن شاء الله في موضوع جديد.